سجل دي عندك بالدفتر. طالما في ظلم في هذه البلاد يعني في شغله في البلاد. هلا واقف يا اخي تقول لي تزوج. والان كمل المليح ورجعنا نسغده فقين. الله مستعان. الله هذه راسك حبها. حياك. لا ولا يهمكم، بنناقش الموضوع بنصب لنا تصميم لما يتزوج الشباب كلهم ويحل الامن والامان والاستقرار ربوع الوطن وخميسه والجمعه. مشي حالك. الاول مره كانوا الناس يتناتوا على المقفل، كل واحد يشتي يحكي ويشتي يقول معاناته وقصته. أبروك عليكم دخول التاريخ. أنت إنسان وحيد وعازب وصوته تطلع عازب إلى قريب ثم خيانة من الله معك.